الفيلم ديالنا تيبدا بواحد الولد سميتو كيم، عنده 17 سنه. الهوايه ديالو هي الصيد اللي كيمارسها في نهايه الاسبوع في البحيره مع باباه اللي مقرب منه بزاف، وعلاقتهم بحال الصحاب. ملي سالاو ركبوا في الطوموبيل وهضر كيم مع ماماه باش توجد ليه الماكله اللي كتعجبو للغدا، ولكن ما حسوا حتى ضربوا في واحد الطوموبيل وتقلبات بيهم. وفي نفس الوقت الطوموبيل الاخرى جايه بسرعه عاودات ضرباتهم من الجهه اللي فيها الاب ديال كيم. بقى كيتقاتل حتى خرج من السرجم وكان مجروح كامل، ومشى يعاون باباه ولكن فات الفوت حيت لقاه ميت. وتصدم لدرجه كيلوم راسو على هادشي اللي وقع، حيت هو اللي كان سايق وما ردش البال الطريق كيف ما خصو. ومورا سنة على الحديث تنشوفو التلميذ روني اللي تيقرا مع كيم في نفس القسم، وهو تيحاول يهضر باللغه الاسبانيه. تيتكلم على البلانات اللي موجد للعطله ديال الصيف. وملي سال الاستاذ عيط على كيم، كان شبعان الناس في القسم وما مركزش معاهم، وطلب منه حتى هو يهضر بالاسبانيه على الخطط ديالو للعطله. وبدا غير تيدخل وتيخرج في الهضره وما عرفش باش يجاوب. الاستاذ قرب منه وقال ليه الا سقط في الامتحان بلا ما يلومو، وجبد ليه الهضره على باباه اللي ما غاديش يعجبو الحال حيت ولدو فاشل. تما تعصب كيم بزاف وضرب الاستاذ بديريكت لوجهو، اللي قدم بدورو شكايه للبوليس واتهموه بالضرب والعنف. وحيت هو مازال قاصر، القاضي قرر يعاقبه بالاقامه الجبريه في الدار لمده 3 الاشهر، وراه عليه حيت ماشي بزاف باش فقد الاب ديالو في كسيده. البوليس رجعوا معاه للدار وركبوا ليه واحد الجهاز في رجلو اللي تيعلم البوليس الا كاين بعاد على الدار او لا حاول يحيدو من رجليه، وفيه حتى الجي بي اس، يعني يقدروا يعرفوا البلاصه اللي هو فيها بكل سهوله. والا بالغلط بعد على الدار عنده المده ديال 10 ثواني يرجع فيها قبل ما يرسل الجهاز اشاره للبوليس. واكثر من هذا الشيء ماما خاصها تخلص غرامه كل نهار اللي هي 12 دولار. واحد من المحققين اللي مكلفين بالقضيه ديال كيم سميتو جيترز تيكون بالصدفه هو ولد عم الاستاذ اللي تضرب، وحذر كيم وقال ليه ما غاديش يرحمو الا دار شي غلطه وجا بين يديه. وقبل البوليس ما يمشيو، المحققه نصحات كيم يستغل هذه المده في القرايه ولا في اي حاجه مفيده ليه باش ما يحسش بالملل. وملي مشاو كيم تيضيع وقته كله في الالعاب والافلام في التلفازه، وشاف الخبر ديال شي وحده اختفت عندها 33 سنه. وماما تعصبات منه بزاف حيت الوقت كله عطيها غير للناس وما دار حتى حاجه مفيده، وطفات ليه التلفازه وقطعت ليه الخيط بالمقص باش ما يعاودش يلعب، وبزز منه ينوض يجمع بيته اللي مرون بحال الزباله. وطلبات منه يجمع الكوزينه ويصبن حتى الحوايج، وخلاتو مشات للخدمه ديالها. الغد ليه بدا تيدير كل شيء اللي ماما وصاتو عليه، وفوق الفراغ ولا عطيها غير الناس. من بعد ما تحرم من التلفازه والالعاب، وبالصدفه تيشوف من السرجم جيرانهم اللي جاو جداد واللي عندهم بنت زوينه بزاف في العمر ديالو، دوخاتو من الشوفه الاولى. وفي نفس اللحظه سمع الدقان ديال الباب، ونزل كيم يفتح الباب ولقى كرتونه صغيره شاعله فيها العافيه، وعسف عليها بالزربه باش يطفيها. ومولف على غير واحد جوج براهش ساكنين في نفس الحي حتى هما بداو كيضحكوا عليه حيتاش ما يقدرش يتبعهم ولا يشدهم، غادي يتعصب ويتبعهم ونسى الجهاز اللي في رجلو اللي بدا تيسني باللون الاحمر. عاد ضرباتو الفيقه ورجع تيجري للدار وتيتسنى يرجع اللون الاخضر تاني. شويه حتى جاو البوليس واللي كان معاهم المحقق جيترز اللي كان محلف عليه، وبدا تيشرح ليه كيم انه غير شي داري صغار شعلوا العافيه قدام الدار وهو خرج غير يجري عليهم. وملي مشى المحقق في حاله، دخل كيم مقلق للدار وقرر يصم الحدود اللي ما خصوش يفوتهم، وطلع لبيتو وبدا يطلع على الجيران وشاف البنت اللي تتعجبو. وفي نفس الوقت جا عنده صاحبو روني وطلعوا كيم للبيت وبدا يوريه الجيران اللي تيتجسس عليهم واللي يحفظ لهم البرنامج اللي كيديروا كل نهار من كثره الفراغ اللي تيعيش فيه. الغد ليه تيبان لينا كيم جالس في الجرده تيمد يدو تيحاول ياخذ الرسائل اللي تيوصلوه بلا ما يتخطى الحدود ويصدقوا البوليس جايين تاني. وملي شافتو بنت الجيران اللي تتعجبو جات عنده وساعدته، واستغل الفرصه باش يتعرف عليها وقالت ليه باللي سميتها اشلي. في الليل تيكون كيم مع ماما كيتفرجوا في التلفازه وتسمع الاخبار على ديك البنت اللي اختفت، وتيقولوا انه شي واحد شافها وشاف الطوموبيل اللي تخطفات فيها، وعطى البوليس حتى اللون ديالها واكد لهم باللي كانت مضروبه من القدام. وراها كيم طلع لبيتو وبدا تيراقب اشلي، وملي حس انها شافته هز بورطابلو ومشى يتكا فوق الناموسيه، وشويه سمع الصوت ديال الطوموبيل ديال جارهم روبرت وناض بالزربه للسرجم باش يشوفو، وتفاجأ انها نفس الطوموبيل اللي بلغوا عليها الاخبار وبنفس اللون وحتى فيها ضربه لقدام كيف ما قال الشاهد اللي شافها. شويه روبرت بدا كينزل شي ميكات كبار من الطوموبيل ودخلها للكراج، وكيم دخلوا فيه الشك. الغد ليه بدا تيقرا التفاصيل ديال الاختفاء ديال ديك البنت، وقرر يراقب روبرت وما ينزلش عينو عليه. وفعلا مشى حدا السور اللي بينه وبين جارو وبدا تيتجسس عليه. شويه روبرت بدا تيهضر بحال تيشوف كيم اللي برد ليه الماء في الركابي، ولكن هو كان تيهضر غير مع واحد الارنب دخل ليه الجرده ديالو. موراها طلع كيم لبيتو وصون على صاحبو روني يجي عنده وعاود ليه على داكشي اللي شاف على روبرت، وبداو مقابلين مع دارو وتيتجسسوا عليه. شويه بالصدفه بانت لهم اشلي نازله تعوم في البيسين ونساو روبرت وحلوا فيها فمهم غير هي، ولكن شافتهم وعرفاتهم مراقبينها وتخباو منها بالزربه. وكيم تخاصم مع روني حيت هو اللي هضر بالجهد وسمعاتهم. وملي رجعوا يطلوا تاني تفاجئوا باللي ما لقاوهاش، وشويه شي واحد كيصوني في الدار وما عرفوا ما يديروا.
وتوقعوا تكون هي جايه تشكى من هذا الشيء اللي داروا. في الاخير قرر كيم يحل الباب ويواجهها، وهي سولاتهم علاش تعطلوا قبل ما يفتحوا الباب. هو رد عليها باللي كانوا مشغولين بالالعاب الفيديو وما سمعوهاش كتصوني، واقترحت انها تلعب معاهم. وملي طلعت لقات بيتو مرون والحوايج مشتتين في الارض، ولاحظات واحد المنظار حدا السرجم وتاكدات باللي كيم كان تيراقبها. وهنا خاصمات عليه حيت يتجسس على الجيران بدون اذن. حاول كيم ينكر هذا الشيء، وروني عاونوا وفهموها باللي كانوا تيتجسسوا على جارهم روبرت حيت هما شاكين فيه قتال وتيخطف العيالات. وقالوا لها باللي الطوموبيل ديالو هي نفس الطوموبيل اللي البوليس مشتبهين فيها، وحتى انها فيها ضربه لقدام كيف ما قالوا في الاخبار. واشلي هزات المنظار وشافت روبرت مخرج السياره ديالو من الكراج، ولكن ما فيها حتى شي خبشه، وكتسحاب باللي هي غير كيكذبوا عليها. كيم خدا منها المنظار باش يتاكد، وفعلا لقى باللي الطوموبيل ما فيه حتى شي ضربه، وتعجب كيفاش روبرت قدر يصلحها في هذه المده القليله، وقدر يقنع اشلي تبقى معاهم باش يراقبوه ويتاكدوا. روني يداه النعاس، وفي ديك اللحظه بدات كتعاود لكيم على حياتها المشاكل اللي بين ماماها وباباها. وهما تيهضروا سمعوا الصوت ديال الطوموبيل ديال روبرت وبداو حاضينه. ملي تيكون جايب معاه واحد البنت شعرها احمر، هبطات ودخلات معاه للدار، واشلي طول الوقت مراقباهم، وكيم تيحاول يصور داكشي بالكاميرا. وملي فقروني قرر يمشي ويخليهم، وموراها كيم بان ليه روبرت هز موس من الكوزينه ومخبيه مورا ظهره. ونبه اشلي وبداو حاضين شنو غادي يوقع. تيسحبوا ان روبرت غادي يقتلها، وكانوا كيترعدوا بالخوف. شويه بان لهم ان روبرت خدا الموس غير باش يقطع واحد الحلوه، وبداو تيضحكوا على خيالهم الواسع. وهما تيهضروا مامات اشلي كتصل وطلبات منها ترجع للدار حيت الوقت متاخر. وكيم وصلها للدار، موراها رجع لبيتو وسمع شي صوت وطل ثاني من السرجم، وبدا كيصور بالكاميرا ديالو. بانت ليه البنت اللي مع روبرت كتغوت وكتطلب النجده وتتحاول تهرب بحال باغي يقتلها، وهو كيصور برك على واحد البوطونه بالغلط والفلاش شعل. وروبرت حس شي واحد صورو، وكيم بعد من السرجم واخا شداه الخلعه حاول يكمل التصوير بلا ما يبان. شويه وقف يشوف بعينيه شنو تيوقع، وتصدم ملي لقى روبرت واقف وتيشوف فيه حتى هو. واتصل كيم بروني وعاود ليه شنو شاف. موراها تيلاحظ الطوموبيل ديال البنت مولات الشعر كتحرك، ما بقاش عارف شكون سايقها، وتلف حيت شاف روبرت باغي يقتلها. الغد ليه فاخ كيم في الصباح وبدا تيوجد الفطور ديالو، وما حس حتى لقى روبرت موراه. شويه جات ماماه وقالت ليه باللي تلاقات مع روبرت في السوبر مارشي، ووصلها مورا ما لقات الطوموبيله ديالها خاسره. وكيم ما عجبوش الحال يكون معاهم وما مرتاحش ليه. وفي الليل تتكون اشلي دايره واحد الحفله وعارضه على الاصدقاء ديالها، وكان كيم تيراقبها حتى شافها كترقص مع واحد من صحابها وحس بالغيره وقرر يخسر ليها الحفله. فغادي يخرج من السطح واحد المكبر مجهد وخدمه، وجات اشلي عنده معصبه من التصرفات ديالو وكتلومو حيت يتجسس عليها كاع الوقت، واعترف ليها انها تتعجبه وبدا تيحبها. وهما كيهضروا شافوا روبرت مخرج واحد الصاك كبير من الدار وفيه اثار ديال الدم، مدخلوه للكراج وعرفوا باللي الشك ديالهم في محله من الاول. فقرروا يديروا خطه يدخلوا بها للكراج وباش يتاكدوا شنو في داك الصاك، وبداو مراقبينه وخلاو حتى مشى للسوبر مارشي واشلي كتصور ومراقبه كاع التحركات ديالو. في نفس الوقت روني تيقلب في الطوموبيل ديال روبرت وخدا منها السوارت ديال الكراج باش يقلبوه. ملي اشلي كانت كتمشى مورا روبرت ما حسات حتى دخلت في واحد صاحبتها وطاح منها البورطابل، وكانت متوتره وبغات غير امتى تمشي حيت ما بقاش كيبان ليها روبرت. غادي تخرج بالزربه من السوبر مارشي وتحاول تتصل بكيم باش تعلمو باللي روبرت خرج وجاي للدار. شويه لقاتو قدامها وركب معاها وتكلم معاها بهدوء وقال ليها باللي هو عارف كتراقبو هي وصحابها، واكد ليها باللي هادشي ما عجبوش حيت كيتدخلوا في الخصوصيات ديالو، ونزل وخلاها. من بعد مشات اشلي عند الدراري مورا ما قدروا يوصلوا للساروت ديال الكراج، وعاودات لهم انها تلاقات مع روبرت وتكلم معاها بالادب، وهو بان ليها انه راجل ظريف وخاصهم يحبسوا هادشي. وروني استهزأ منها حيت فضلات المجرم اللي تيراقبوه، وقررت هي تمشي وما تعاودش تراقب روبرت معاهم. وفي الليل روني رجع عند كيم وكان مخلوع متوتر، وقال ليه باللي ما لقاش البورطابل ديالو وخايف لا يكون طاح ليه في الطوموبيل ديال روبرت ملي كان تيقلب على السوارت. كيم هدؤه وقال ليه عنده خطه مزيانه تعاونهم، غادي يقول ليه باش يدخل ليه الكراج من جديد ويرجع البورطابل ديالو، وفي نفس الوقت ياخذ معاه الكاميرا باش يصوروا كل شيء من الداخل، وحتى كيم يقدر يشوف التصوير بشكل مباشر في التلفازه ديالو ويحضي ليه من برا الى روبرت رجع للدار. روني دخل الكراج وملي دخل شم ريحه خانزه ومجهده لداخل، وكيم قال ليه يبدا يقلب على الصاك الكحل اللي فيه الدم. ملي لقاه روني فتحوه كان ظلام لداخل. شويه غوت وكيم فهم ان روبرت تابع صاحبه وبغى يقتلو، والاتصال بيناتهم تقطع. كيم خاف على روني وقرر يعتقو قبل ما يفوت الفوت، وبدا تيخبط في كاع البيبان والستراجم ديال الدار. شويه جاو البوليس حيت فهاد الحدود اللي راسمينهم ليه، وكيم خبرهم ان روبرت خطف صاحبه وهو خرج غير يعتقو. شويه هو خرج واتهموا انه دخل دارو باش يسرقو، وكانت اشلي كتشوف من بعيد وما تدخلاتش. وكيم عاود خبر البوليس ان جارو تيخطف العيالات وتيقتلهم وتيحط الجثث ديالهم في الكراج. والمحقق دخل وشم شي ريحه خايبه وبقى تابعها حتى وصل للصاك اللي فيه الدم. غادي يفتحوا ويلقى غير واحد الغزاله صغيره. قال لهم روبرت كان غادي وخرجت ليه في الطريق وضربها بطوموبيلته وكان ناوي يدفنها، والبوليس تيقوه ومشاو يهضروا مع مامات كيم ونبهوها ان هذه ثاني مره ولدها تيفوت الحدود، وقالوا لها ان روبرت الا رفع عليه قضيه غادي يمشي للحبس.
فهي تخلعات بزاف وقررت تمشي لعند جارهم وطلب منه السماحه وتقنعو ما يشكيش بيه. وفي نفس الوقت كيم مخلوع على صاحبو روني اللي غبر وما كيجاوبش في التليفون ديالو، ومخلوع حتى على ماماه اللي مشات برجليها للدار ديال القتال وبقى واقف السرجم حاضيها. شويه وصلوا ميساج من روني تيطلب منه يشوف التلفازه وتيتفاجئ بالصوره ديالو وهو ميت. وفي نفس اللحظه تيسمع شي صوت جاي من جهه الماريو وتيقرب وهو خايف، وملي فتحو تيشوف صاحبو روني ميت عليه بالضحك وغير كان كيتفلى عليه. وكيم تعصب عليه على هاد التصرفات، ولكن في نفس الوقت فرح حيت مازال عايش وما جرى ليه والو. وتفكر ماماه اللي كانت جالسه مع روبرت تتعاود ليه على الظروف اللي عاشها كيم بسبب الموت ديال باباه، وهو طمنها انه ما غاديش يشكي بيه ومقدر الظروف. من جهه اخرى روني عطى لكيم الكاميرا باش يشوف شنو سجل ملي دخل، وبدا يتفرج في التسجيل في التلفازه. وملي ركز مزيان في واحد اللقطه دازت مزروبه كيبان ليه الوجه ديال وحده ميته وعيط على روني بصوت عالي باش يوريها ليه، ولكن هو كان في الطابق التحتاني وما سمعوش. في هذا الوقت تيكون روبرت شد مامات كيم وربطها وجا للدار ديالها وضرب روني لراسو وقتلو، وطلع للغرفه ديال كيم وقبل ما يضربو حتى هو لراسو شافو في الخيال ديال التلفازه وخوى عليه وحاول يهرب منه، ولكن روبرت تابعو تيحاول يقتلو وخا هو تيحاول يفوت الحدود باش يجيو البوليس، ولكن القتال عارف هادشي من الهضره ديالو مع ماماه وبقى تيحاول يرجعوه لداخل. عطاه ضربه قويه فقدته الوعي وربطوه ودخلوه للدار وسد ليه حتى فمو باش ما يهضرش، وجبد روبرت الموس اللي كان مخبيه في رجلو وهدد كيم بيه وقال ليه غادي يلفق ليه التهمه ديال واحد الجريمه، وقال ليه باللي حتى واحد ما غادي يثيق فيه حيت مشاغب وعصبي، وضرب الاستاذ ديالو وبزز عليه يكتب رساله لاشلي تعترف ليها انه قتل صاحبو روني حيت شاك فيه عنده علاقه معاها من مورا ظهرو، وقتل حتى ماما حيت ديما كتلومو على الموت ديال باباه. وكيم تيبكي وما عارف ما يدير، وقبل ما يهز ستيلو وبدا تيكتب هادشي كتجي اشلي كتقلب عليه والتركيز ديال روبرت تشتت، وكيم ضربو ولاحو في الارض. وفي هاد اللحظه اشلي كتدخل البيت وتحماو على روبرت بجوج وقدروا يلوحوه للطابق التحتاني وسدوا عليهم بالساروت. اشلي عاوناتو يحل يديه ورجليه باش يقدر يتحرك وخدات التليفون كتحاول تتصل بالبوليس ولكن ما لقاتش الريزو. وشويه كيجي روبرت من جديد وتيهرس الباب، ولكن هما خرجوا من السرجم بسرعه ونقزوا للمسبح ديال اشلي. تما كيم قال ليها غادي يمشي للدار ديال روبرت باش يقلب على ماماه، وفي نفس اللحظه البوليس تيتعلموا باللي كيم فات الحدود مره اخرى والمحقق جيترز غادي يشد الطريق عنده. وكيم غادي يكون دخل للدار ديال القاتل ومشى للفتحه ديال التهويه اللي شاف الفيديو وتاكد فعلا باللي داك الشيء حقيقي ملي دخل راسو لقى الجثه ديال البنت مولات الشعر الحمر قدام عينه، وبدا كيقلب على ماماه في كل بلاصه في الدار حتى لقى واحد الغرفه مسدوده عامره بالادوات الطبيه، واكتشف واحد الباب سري دخل منه ولقى بزاف ديال الاغراض الشخصيه ديال العيالات، وبدا كيعيط على ماماه في الظلمه حتى طاح في واحد الحفره عامره بالماء وفيها بزاف ديال الجثث وبدا كيغوت من كثره الخوف والرعب. المحقق جيترز وصل وشاف شي حركه في الدار ديال روبرت وسمع شي صوت وقرر يدخل قبل ما يقلب على كيم، ولكن روبرت كان كيتسناه وجا من موراه وقتلوه حتى هو ومشى كيقلب على كيم اللي لقى ماماه مربوطه وكتغوت وغادي يفكها وما حس حتى لقى روبرت شدها وتيحاول يقتلها. هو ضربو بالمساعده ديال ماماه وقدر يقتلوه ويلوحوا في الحفره اللي عامره جثث وخرجوا اخيرا من الكراج. الغد ليه جات المحققه اللي مكلفه بالمراقبه ديالو وحيدات ليه الجهاز من رجلو باش يرجع لحياته الطبيعيه، ومشى عند اشلي باش يطمن عليها وقربوا من بعضياتهم ورجعوا تيراقبوا الجيران من جديد مره اخرى. الفيلم ديالنا تسالى. الى عجبك المحتوى تابونا للقناه وفعل الجرس، والى قدرتي كاع دير جيم المجهود ديالي ما غاديش يكون ضعف بور.